قبل ما تبدأ حرب إيران بأيام معدودة، سفير أمريكا الجديد في تل أبيب فجر قنبلة ما تتوقعوهاش. قال بكل جرأة: إسرائيل لازم تستولي على كل الشرق الأوسط، من النيل لحد الفرات. سوريا، لبنان، الأردن، أجزاء من السعودية والعراق، كلهم في الحقيبة. وعد إلهي قديم، ولا أكذوبة تلمودية بيحاولوا ينفذوها دلوقتي في القرن ال21. خطة مدروسة من آلاف السنين عشان يفرغوا المنطقة من أهلها ويحولوها المقبرة، ويبقوا هم الأمر والنهي. السر المرعب، الخدعة الكبرى، والحقيقة اللي هتصدمك. ما تقفلش الفيديو، لأن اللي جاي هيقلب موازين المنطقة كلها. يلا بينا ندخل في العمق دلوقتي. مرحبا بيكم في القناة. هنا هنتكلم عن كل حاجة غريبة وغامضة على كوكب الأرض، جرائم، أسرار، احتيال. وزي كل مرة قبل ما نبدأ، ما تصدقش كل حاجة تشوفها حواليك. الدنيا مليانة والحقيقة مش دايما واضحة. وحتى لو الفيديو عجبك قوي وخلاك تتفرج لحد الآخر، ما تخليهوش يشغلك عن ذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. سبحان الله، الحمد لله. يلا بينا نبدأ عشان اللي جاي غريب قوي. كل اللي بيحصل دلوقتي في المنطقة، الحروب، التوتر مع إيران وأزرعها، توريط العرب في معارك طويلة، كله محسوب ومرسوم بدقة. الهدف النهائي تفريغ الشرق الأوسط من أهله العرب، لحد ما دولة الاحتلال تبقى هي اللي تحكم وتأمر في المنطقة كلها. قبل حرب إيران بأيام قليلة، طلع السفير الأمريكي الجديد في تل أبيب مايك هاكابي، وقال كلام اختصر فيه كتاب الدولة اليهودية بتاع تيودور هرتزل. قال إيه بالظبط؟ ينبغي على إسرائيل إنها تستولي على كل أراضي الشرق الأوسط. يعني بيمهد لمستقبل المنطقة لو سقطت طهران في إيد الصهاينة والأمريكان. وقال إن ده الوعد الإلهي لإبراهيم، أرض تمتد من وادي مصر، النيل، لحد نهر الفرات. مساحة تشمل سوريا ولبنان والأردن وأجزاء من السعودية والعراق. تخيلوا، الرئيس ترامب اللي بيتصور نفسه صديق العرب وصانع السلام في غزة، جاب سفير بأفكار بن غوريون وشارون. أول ما عرف عن نفسه نطق بالتلمود البابلي. في القرن ال21، عصر الفضاء والروبوتات والذكاء الاصطناعي، سفير أمريكا في إسرائيل بيطبق وعد من نصوص العهد القديم، أرض منحها الله لشعب مختار. تعالوا نبدأ بالسؤال البسيط ده عشان نفهم المنطق. سفر التكوين اللي فيه الوعد ده حوالي 21,000 كلمة، يعني حوالي 70 صفحة حديثة. أول ما اتكتب كان سنة 1400 قبل الميلاد، يعني من 3400 سنة تقريباً. طيب، على إيه كتبوه؟ ورق بردي؟ سعف نخيل؟ ألواح طينية؟ جدران كهوف؟ عشان تكتب 10 صفحات بس كنت هتحتاج غرفة كاملة من المواد دي، فكيف بقى باقي الأسفار؟ والسؤال الأقوى، التلمود البابلي اللي بيحتوي على كل حاجة عن شعب الله المختار، اتكتب سنة 500 ميلادي قبل الإسلام بحوالي 100 سنة. ده 2.5 مليون كلمة، يعني حوالي 8000 صفحة حديثة. صفحة واحدة تحتاج لوحين طين كبار 50 في 70 سنتي، يعني 16,000 لوح طين. حد شاف المخزن ده في كهف أو مغارة؟ إزاي جمعوه كله في مكان واحد؟ وإزاي حفظوا عليه بالدقة دي لآلاف السنين؟ مقارنة سريعة، التلمود أكبر من 30 مصحف قرآن من حيث الحجم. والقرآن بعد الفتوحات بسنين، الناس في مصر والشام والعراق وفارس كانت بتقرأ الآيات حرفياً بنفس لهجة قريش، ومحفوظة 77,739 كلمة في 114 سورة بدون أي تغيير. ده بفضل حفظ الناس والتعهد الإلهي، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. رجعنا للفكرة الأساسية. السفير بيتكلم عن وعد من 3400 سنة في عالم متطور. علمياً في احتمالين. الوعد ده كان موجود بين شعوب المنطقة العربية القديمة، عرب بائدة، أراميين، بابليين، وكانوا متشابكين عشائرياً مع القبائل اليهودية. يعني العرب والأراميين شركاء في الوعد الإبراهيمي. اليهود اليوم حسب دراسات وتحاليل DNA موثقة بعيدين جداً عن القبائل اليهودية القديمة في يهوذا والجليل والسامرة. الحكومة الإسرائيلية بتمنع المستوطنين من عمل اختبار DNA عشان ده هيكشف إنهم مش يهود وراثياً، بس يهود بالثقافة والتربية فقط. والغريب إن كتير من العرب مسيحيين ومسلمين في مصر وسوريا ولبنان وفلسطين والعراق، لما عمل DNA طلع فيهم نسبة مورثات يهودية قديمة. وده مش عيب، كلنا بشر، والعرق الصافي ده أسطورة من زمان. أمريكا نفسها دولة مهاجرين من كل حتة، رؤسائها أصول ألمانية وإنجليزية وهولندية،
أوباما أبو كيني، كولين باول جامايكي، كونداليزا رايس أصول كاميرونية. دولة متنوعة كده تدعم دولة عرقية متعصبة لدين واحد؟ التناقض ده إيه؟ الإجابة بسيطة. إسرائيل مهمتها بعيدة المدى هي تفريغ المنطقة العربية من شعوبها، مش بس فلسطين. نظريتهم الأولى بعد وعد بلفور، فلسطين أرض بلا شعب واليهود شعب بلا أرض، كذبة كبيرة. لما بعتوا حاخامات يشوفوا الأرض رجعوا قالوا العروس موجودة بس متجوزة الشعب الفلسطيني صاحب الأرض. الفلسطينيين كانوا ناس طيبين، مزارعين زيتون وحمضيات وقمح، يحبوا الأغاني والعادات الريفية. ما كانوش يعرفوا إن في ناس ناوية تحرق الأرض تحت رجليهم عشان ينزحوا. والمهاجرين اليهود الأوائل عاشوا في خيام ومعسكرات لحد حرب 48. دلوقتي بعد كل الحروب والمجازر صار الفلسطينيين أغراب في أرضهم. السفير هاكابي نطق بالهفوة اللي مخبيينها وكشف الخطة المدروسة. نقدر نلخصها كده: استمرار الحروب والنزاعات بالتناوب، صراعات داخلية وأهلية بتحريض خارجي، وحروب تتولاها إسرائيل. العرب يقتلوا بعضهم، عرقية، طائفية، مذهبية، المهم الدم العربي ما يجفش. زي الحرب العراقية الإيرانية 8 سنين، كل يوم فيها كان عيد للصهاينة. تحييد مناطق الثروات، نفط وغاز ومعادن بعيداً عن مناطق القتال، زي ما حصل في السودان. تقاتلوا براحتكم بس سيبوا الذهب والنفط. العالم ما بيحبش إسرائيل، مش مشكلة. المطلوب إنه يخافها أعدائها، يحترمها أصحابها، ويحتاجها الكل. وفي النهاية بعد ما الشعوب تنهج يجي الوضع اللي عبر عنه السفير. 12 دولة عربية اعترضت واستنكرت تصريحاته، بس الرد الأمريكي كان كلام في كلام، والعرب في الوقت ده معهمش غير الكلام. الرسالة واضحة: طالما العرب مش بيبنوا دول حديثة تعتمد على العلم والديمقراطية والصناعة والابتكار، مفيش خوف عليهم. هم عايزين العرب يفضلوا في دوامة الاستبداد والتخلف، يطلعوا خطوة ويرجعوا للصفر كل 20-30 سنة. يا جماعة، خلصنا الحكاية، والحقيقة صارت واضحة زي الشمس. الوعد ده مش وعد إلهي، ده وعد مزيف بيستخدموه من آلاف السنين عشان يبرروا سرقة أرضنا وتفريغ المنطقة من أهلها. مش عايزين ياخدوا فلسطين بس، عايزين الشرق الأوسط كله، من النيل للفرات. لكن خلي بالك، اللي بيحصل دلوقتي مش قدر، ده خطة، وكل خطة ليها نهاية. السؤال دلوقتي موجه ليك أنت: هتفضل قاعد تشوف وتسكت، ولا هتقوم وتساهم في إيقاظ الأمة قبل ما يوصلوا لآخر مراحل اللعبة؟ العرب مش محتاجين جيوش عملاقة دلوقتي، محتاجين عقول صاحية، شباب مبدع، علم، صناعة، ووحدة حقيقية. لما نرجع نبني الإنسان العربي علمياً وفكرياً، لما نكسر الصناديق القديمة اللي مقفلين عقولنا بيها، هيبقى وقتها إسرائيل وكل اللي وراها هم اللي يخافوا، مش إحنا. الوعد المزيف انكشف، الستار اتسحب، دلوقتي الدور عليك. يقظة، نهوض، بناء. شارك الفيديو ده مع أصحابك وعيلتك، واعمل لايك واشتراك عشان نكمل نكشف الحقيقة مع بعض. سلام عليكم، وربنا يحفظ بلادنا ويحفظ شعوبنا. إحنا لسه قادرين نكتب تاريخ جديد.